السلام عليكم خوتي، toujours في اثاث ثقه. اليوم خوتي نعمل لكم موديل واحد اخر تاع commodette باللغة العربيه، انتم الجزائريين كاع تعرفوا هذه ال commode. هذه ال commode درنا لها فيها 8 tiroirs و toujours bois hêtre. عندنا هذا الموديل ثاني واحد اخر ثاني toujours في ال hêtre، فيه 5 tiroirs، ثاني حاجة من نوع رادع toujours bois hêtre. نزيدو لكم موديل واحد اخر خوتي، هاوليك ثانيك هذا خدمناه modifiناه، درنا له trois tiroirs plus deux portes تحتها. وخوتي سلعتنا في l'emballage و la finition ما نحكيلكمش، وتابعونا toujours في الصفحه، كاين جديد. خوتي نزيدو نوريكم هذا الموديل ثانيك، شوش عندنا من tiroir، دايرة واحد زوج ثلاثة أربعة خمسة ستة، six tiroirs خوتي، و toujours في bois hêtre. هذا الموديل تاع المقروطة، هذا معروف عندنا في القليعة على كل حال، ومرحبا بكم عندنا وتشوفوا كاع les modèles خوتي. toujours ديروا ال j'aime، تابعونا في الصفحة في اليوتيوب، ديما عندنا جديد إن شاء الله، والسلام.